لكل شخص هيشوف الفيديو ده ممكن أسألك سؤال وتجاوبني عليه؟ انت عايش ليه؟ ايه الحاجة اللي مخلياك تحب الحياة وتتمسك بيها وتعيش عشانها؟ لكل شخص هيشوف الفيديو ده ممكن أسألك سؤال وتجاوبني عليه؟ انت عايش ليه؟ ايه الحاجة اللي مخلياك تحب الحياة وتتمسك بيها وتعيش عشانها؟ لكل شخص هيشوف الفيديو ده ممكن أسألك سؤال وتجاوبني عليه؟ انت عايش ليه؟ ايه الحاجة اللي مخلياك تحب الحياة وتتمسك بيها وتعيش عشانها؟ لكل شخص هيشوف الفيديو ده ممكن أسألك سؤال وتجاوبني عليه؟ انت عايش ليه؟ ايه الحاجة اللي مخلياك تحب الحياة وتتمسك بيها وتعيش عشانها؟ لكل شخص هيشوف الفيديو ده ممكن أسألك سؤال وتجاوبني عليه؟ انت عايش ليه؟ ايه الحاجة اللي مخلياك تحب الحياة وتتمسك بيها وتعيش عشانها؟ لكل شخص هيشوف الفيديو ده ممكن أسألك سؤال وتجاوبني عليه؟ انت عايش ليه؟ ايه الحاجة اللي مخلياك تحب الحياة وتتمسك بيها وتعيش عشانها؟ لكل شخص هيشوف الفيديو ده ممكن أسألك سؤال وتجاوبني عليه؟ انت عايش ليه؟ ايه الحاجة اللي مخلياك تحب الحياة وتتمسك بيها وتعيش عشانها؟